صافي كيكون هذا هو الشكل ديالها. هانتوما مع شوية ديال الجبن ولا زويته بلديه، هانتوما صحية هكا الفطور. هانتوما شوف كتجي، درت فيها هكا البلبوله، غسلتها مزيان ودرت فيها واحد خمارة ودرت فيها واحد شوية د الملحة وزيت بلديه. صافي هكا وجمعتها. في الاول درتها بالمطايب، خويت عليها المطايب وخليتها واحد المدة، وديك الساعة سقطرت من هذاك المطايب، وعاد ديك الساعة درت فيها شوية د المليحه وشوية زيت بلديه وواحد خمارة. صافي بحال هكا وجمعتها، ولكن خصها تسقطروها مزيان من داك الماء. واللي بغى يدير لها شوية ديال الفورص يديروا ليها باش يجمعها، واللي ما بغاش يدير لها شوية ديال السميده هكا ويجمعها ويكورها ويديرها هكا في داك المول. هانتوما كتجي زوينة وصحية للفطور. هانتوما كيكون هذا الشكل ديالها.